سلام البنات، ان شاء الله يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اولا ما تنسوش الصلاة والسلام على رسول الله. ثاني حاجة بغيت نوجه تحية او دعوه خير للمقبلين شهادة البكالوريا، ربي ينجحكم ويوفقكم، ما تقلقوش ما تخافوش، وان شاء الله باذن الله ربي يوفقكم وينجحكم ويفرحكم ويفرح لكم والديكم باذن الله اللي تعبوا وسهروا وعياو على جالكم، ما تنسوش تفرحوهم. و يلا بينا. Alors اليوم بغيت ن partager معكم جزء من روتيني اليومي. راح نشربوا قهوة نديروا فيها كاطو. هذا الكاطو بالمناسبة تقدروا ديروه كمشروع. الكاطو هذا وصفه تاع ام وليد، راح تلقوها في القناة تاعها. Bon هذا الكاطو سهل ماهل، فيه 4 حبات بيض، كاس سكر، كاس زيت، زوج علب ياغورت طبيعي yaourt nature، شوية la vanille، وتزيدوا زوج مغارف كبار خل، ومن بعد عندكم زوج كيسان ونص فرينه ونص كاس مايزينا بهذاك الكاس تاع ام وليد. تغربلوهم، تزيدوا معاهم زوج sachets خمارة وتخلطوا كل شيء. قبل ما ت mélanger الفرينة مع هاد mélange تكونوا déjà ميكسيتوهم كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو، ومن بعد تزيدوا الفرينة وتخلطوا كل شيء وديروا في ال moule وطيبوه بصحتكم. Alors اليوم الموضوع اللي بغيت نهضر عليه اللي هما المشاريع المصغرة، خصوصا الماكثات في البيت ولا الشابات ولا les jeunes ولا les jeunes filles ولا اي وحده حابة دير شوية مصيرفات هكا، دير مصروف. كاين عده افكار اللي بغيت ن partager ها معكم، و ان شاء الله يا ربي علاش ما نكونش سبب في الرزق تاع كاش واحد. Donc اول مشروع البنات اللي هي بالمناسبة بما انه رحنا مقبلين على فصل الصيف، donc الكراء par exemple انتي عندك قشك تاع التصديره تاعك وما راكيش تلبسيه، Donc تقدري مادامه جديد ولا تقدري ت partager في les réseaux sociaux، par exemple في les groupes تاع فيسبوك، في ال Marketplace، في الانستغرام، تقدري même تحلي page، علاش لا. ولا اي وحده عندها même هنا القناة تاعي تاع اليوتيوب، اي وحده عندها صوالح باغية ولا ما فيها والو ندير لكم مجانا. اللي عندها صوالح باغية تبيعهم ولا ما فيها والو نديرها لكم، وعلاش لا، راكم كي خواتاتي. Donc كيما قلت لكم، اذا عندك par exemple des robes de soirée ولا قش تاع التصديره تاعك ولا، تقدروا ديروهم في ال Marketplace وديروهم بسعر يكون مليح اللي يقدروا يكروا عليك وراح تدي فيه ربح. Donc المشروع الثاني، المشروع الاول اللي هو كراء فساتين للعراس. المشروع الثاني اللي هو كنت déjà partagé تو معاكم، بما انه فصل الصيف راح يكونوا العرايس la majorité يبغوا السلل هذوك اللي يديروا فيهم صبابيط ي décorer وكلش، بصح la majorité ما يقدروش يشروهم parce que يشروهم مع التالي ما يستعملوهمش غير خطره واحدة، donc ils préfèrent باش يكروهم. Donc البنات تقدروا ديروا تاني هذا المشروع. كاين مشروع ثالث اللي هو تاع طبق الحنة، تاني طبق الحنة علاش لا يكروه تاني، خير من يشروه غالي و en même temps ما يستغلوش غير خطره واحدة وصاي. تقدروا تاني ديروا كرا les accessoires، تقدروا تشروهم par exemple تاع plaques، تشرو طوابل ولا تشرو صوالح اللي تحتاجهم العروسة، مسيبعات، تشرو كريفشات، تشرو صوالح تاع التصديره وتكروهم، parce que même العرايس ما يقدوش، ما مش عندهم مقدورهم يشرو même حتى ال plaqué. Donc نتوما تشرو تكرو que ce soit العرايس ولا. وكاين مشروع اخر اللي هو مشروع كراء تاع les valises تاني. اذا كانت عندك une série de valises مليحة تقدري تكريها العروسة، علاش لا، تاني تقدري تكريها ديك هي هذاك النهار ولا باش العروسة تخرج فيها قشها ولا فراشها ولا. Donc تقدروا تكرو تاني les valises. بالنسبة للمشروع الاخير اللي راح نوريه لكم، هاد الفكرة اللي كانت في قناة هذه راها مكتوبة اسم القناة. Donc هاد الفكرة بغيت ن partager ها معكم، قلت علاش لا ن partager ها مع البنات يشوفوها. وبالنسبة لمولات الفكرة راه مكتوبة القناة تاعها، donc ما ديتها ما والو، بغيت غير ن partager معكم البنات باش تدو فكرة. Donc هاد التوزيعات شوفوا اش عجبوني بزاف. Donc كاين هاد الورقة اللي تجي من تحت اللي يديروها في تحت ال pâtisserie، تلقوها عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. بالنسبة للورود ايضا والبقالات كذلك. بالنسبة للشوكولا شرو شوكولا تاع 100 دورو ولا 1000 على حسب ميزانية العروس. وهادوك ماشي les accessoires، هادوك les perles يتباعوا بالمتر تاني، donc تقدروا تشروهم. وبالنسبة لسعر البيع تبيعوها ما بين. 7000 8000. Donc تجي حاجة هميه شابه و en même temps السعر تاعها مقبول، يعني في المقدور تاع العروس. Donc هذا المشروع كذلك تاع التوزيعات راح يلاقي رواج في الصيف، خصوصا في الصيف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد les projets. ما تنسوش abonner، like و j'aime.